السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب دايما تكونوا بخير. الفيديو ده هنتكلم فيه عن طريقة إضافة مؤثرات صوتية للفيديو، وتحديدا المؤثرات الصوتية الإسلامية زي كده. ناس كتير بتحتاج المؤثرات الصوتية دي لما بيكون مثلا بيقدم حاجة فيها شرح بدون كلام، بدون ما يتكلم، فبيبقى عاوز يعمل خلفية صوتية تكون شغالة مع الحاجة اللي هو بيشرحها دي. زي مثلا ممكن مثلا واحدة بتعمل أشغال يدوية مثلا أو حاجات زي كده. واحد مثلا بيقدم خطوات، مثلا تفعيل كذا، خطوات مش عارف التقديم في كذا، ومش عاوز يتكلم، فبيكون عاوز يعمل خلفية صوتية حلوة كده، ايه المشاهد يسمعها طول ايه فترة الشرح. او ممكن مثلا حد بيقدم مواعظ او كده، بيبقى محتاج خلفية صوتية برضو ايه على خفيف كده وهو بيتكلم. زي مثلا برضو كمان ممكن مثلا نجيب صوت تاني. طيب منين اجيب المؤثرات الصوتية دي بدون ما يكون عليها حقوق طباعة ونشر، واقدر ازاي ان انا اضيفها على الفيديو بتاعي؟ اول حاجة هنروح على متجر بلاي عشان ننزل البرنامج واوريلكم صورته. على متجر بلاي، وبعدين نبحث عن برنامج مؤثرات صوتية إسلامية. هتلاقي الأيقونة اللي هي التالتة من فوق، ده البرنامج اللي أنا بستخدمه. طبعا في برامج تانية ممكن تجربها، بس أنا بحكي عن تجربتي. هتعمل تثبيت، بعد كده تضغط على فتح كده. التحميل اكتمل. هتلاقي جايب لك كذا مجموعة، المجموعة الأولى التانية، 6 مجموعات، كل مجموعة فيها مجموعة أصوات. هنفتح مثلا المجموعة الأولى، هتلاقي فيها مجموعة أصوات أو 23 صوت. تضغط طبعا إيه عشان تسمع مثلا من هنا. بعد كده تطلع تاني، هتجيب مثلا المجموعة التانية، عندك برضو 23 صوت، وهكذا عندك 6 مجموعات. هتختار طبعا المجموعة اللي انت عاوزها وتسمع الأصوات براحتك. وليكن مثلا ايه عاوزين ننزل المقطع ده. هتضغط هنا على ال3 شرط اللي تحت بعض، هتلاقي علامة هنا، علامة التحميل اللي هو السهم وتحته شرطة. هتضغط عليها، جاري التنزيل، داونلود كومبليت. يعني كده اكتمل تنزيل المقطع المؤثر الصوتي اللي انت نزلته. بعد ما بننزل المقطع اللي احنا عاوزينه، باقي بس ازاي نقدر نضيفه على الفيديو بتاعنا. هنروح على متجر بلاي ونكتب في البحث كين ماستر. ده البرنامج اللي بنقدر ان احنا نركب فيه المؤثر الصوتي على الفيديو اللي احنا عملناه. طبعا عشان ننزله على الجهاز بنفس الطريقة اللي عملنا بيها البرنامج بتاع المؤثرات الصوتية، هتدخل هنا وتعمل تثبيت، وبعد كده لما بيحمل بيجيب لك فتح بالطريقة دي. هتضغط على فتح، وبعدين تضغط على مشروع جديد، وبعدين انشاء. طبعا هتتأكد ان هو 16:9، ده عشان يظبط معاك على اليوتيوب.
وبعدين تضغط على انشاء. بيجيب لك هنا اعلانات، عملنا الغاء. بعد كده بيقول لك عشان تختار الفيديو اللي انت عاوزه، اللي انت هتركب عليه المؤثر الصوتي. هنروح هنا على الفيديو، مثلا نختار فيديو وليكن مثلا ده، ونعمل اكس. كده الفيديو معانا اهوت. هنرجع للاول خالص. الفيديو ده مفيهوش اي صوت خالص اهو. ده حد بيشرح طريقة مثلا تنظيف العربية او كده، ومش عاوز يتكلم، عاوز بس يضيف مؤثر صوتي بس، يكون خلفية كده للفيديو بتاعه. زي ما انتوا شايفين فاضي خالص اهوت. طيب ازاي نقدر نضيف المؤثر الصوتي اللي احنا نزلناه؟ هنروح هنا نضغط على صوتي اللي هي على اليمين خالص دي، وبعدين هنا هتلاقي قائمة اتفتحت في الشمال. هتنزل تحت خالص هتلاقي مكتوب المجلدات، تضغط عليها. وبعدين طبعا بتختار من المجلدات داونلود، اللي هي الحاجات اللي اتحملت. تضغط على داونلود، وبعدين تختار الملف الصوتي اللي انت نزلته، وليكن مثلا ده. وتعمل هنا طبعا انت لو عايز تسمع الصوت، ده الصوت بتاعه. مثلا نجرب ده. عاوزين مثلا نضيف ده، هتعمل علامة الزائد كده. لاحظ في شريط اخضر اتضاف معانا تحت اهوت. ده الشريط الخاص بالمؤثر الصوتي، او موجود طول فترة الفيديو، او في جزء منه مثلا احنا عاوزين مثلا نضيف تاني. هتضغط تاني بحيث ان انت تكمل بقية الفيديو الحتة اللي باقية دي. طيب لو عاوز اقص منه مثلا شوية، هتضغط هنا، ضغطت ضغطة، ظهر لنا العلامة الصفرة دي. نبدأ نصغرها، او ان احنا نكبرها مثلا شوية براحتك. طب عاوز تنقله بس، هتضغط ضغطة طويلة كده وتسحبه معاك بالطريقة دي. كده جه معاك للآخر، ترجع تاني تضغط ضغطة طويلة، وهكذا. عاوز تضيف حتة تكمل بيها الحتة اللي ناقصة، برضو بنفس الطريقة هتعمل صوتي، وتجيب الملف من المجلدات داونلود، وتختار مقطع صوتي تاني براحتك خالص. طيب بعد ما خلصنا مثلا، خلاص عملنا مثلا الفيديو بالطريقة دي، تسمع مثلا من الأول. هننقل المقطع الصوتي للأول خالص. عاوز مثلا تشغل عشان تجرب تشوف بنفسك مثلا لو في اي تعديلات او كده، هتضغط هنا على العلامة دي، علامة التشغيل. تلاحظ هنا المؤثر الصوتي جاي مع الشرح الصامت. خلصت خلاص وتمام، وكده الفيديو خلاص ظبط معايا. ازاي اقدر اصدره؟ هتضغط هنا على علامة السهم اللي فوق على اليمين خالص دي، وبعدين تضغط على حفظ فيديو. هنا بيحفظه لك 1080 دي الجودة بتاعته. هتضغط على حفظ كفيديو. طبعا هنا بيجيب لك لو عاوز تشترك بيبقى فيه حاجات افضل او كده. هنعمل تخطي. بيقول لك هنا جاري الحفظ. طبعا الاشتراك بيكون له مزايا افضل، ان علامة كيم ماستر المائية ما بتكونش موجودة على الفيديو. بيبقى في حاجات تانية بقى، ممكن يكون في اضافات تانية بتستفيد بيها لو انت عملت الاشتراك. لكن تقدر من غير اشتراك بطريقة مجانية ان انت تعمل كده، تعمل تخطي وتعمل تصدير للفيديو. وطبعا بيعمل معاك جاري الحفظ كده. هسيبه عشان اوريكم مكانه بيجي ازاي برضو من الجهاز. هو خلاص قرب يخلص اهوت، عشان نقدر نجيب الفيديو بعد التصدير.
بقى عارفين برضو مكانه بيجي منين من الموبايل. خلاص حمل معانا اهوت. هنا بيجيب لك هاي اعلان، مليت من ممكن ان الجيمز، انت مليت من كل شيء، خلاص مليت من تليفونك. تعمل تخطي. هنا الفيديو بتاعنا اهوت، تشغيل. بالتوفيق حبايب قلبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.